Salam alaikum wa rahmatullah مشاهدينا الكرام مرحبا بكم في لاشين ديالكم بارلي اون فرونسي سي فاسيل. الوغ تحت طلب ديال مجموعه ديال التلاميذ اللي طلبوني انهم ندير واحد نخدم على دي كيستيونير ديال لا بيس تياترال دونتيغون. الوغ هنايا حاولت انا نخدم على جوج ديال لي سين اللي فيهم يتقال هما سين 3 و لا سين 4. الوغ بالنسبه لا سين 3 on a Antigone, Ismène et la nourrice. Scène 4 فيها جوج ديال لي بيرسوناج Antigone et Ismène. حاولوا انكم تبعوا معايا لا فيديو من الاول حتى الاخر لانه كاين واحد المجموعه ديال المعلومات اللي غادي تاخذوها وغادي تفيدكم ان شاء الله. Quand passe-t-on d'une scène à une autre؟ يعني هنا منين امتى كندوزو من مشهد مسرحي اون سين يعني مشهد مسرحي من امتى كندوزو من مشهد مسرحي لمشهد اخر à chaque entrée او سورتي دان بيرسوناج، يعني في كل دخول ولا خروج ديال واحد الشخصيه. يعني منين كتدخل واحد الشخصيه يعني كندخلوا في مسرح مشهد مسرحي جديد، منين كتخرج شخصيه يعني صافي سال هذاك المشهد المسرحي الاول وغندخلوا في مشهد مسرحي اخر. sur quels arguments portant sur le physique d'Antigone Ismène tente-t-elle de s'accrocher؟ يعني هنا قالوا لنا اشنا هما لي زارغومون اللي تشبتت بهم اسمين، وهما دي زارغومون اللي يعني حجج اللي مبنيه على البنيه الجسديه ديال اونتيغون. هما لا جونيس اي لا بوتي، يعني الشباب لا جونيس، لا بوتي الجمال. يعني هنا لي زارغومون فاش كانت قالت ليها في المسرحيه يعني في لاسين قالت لها tu es jeune et tu es belle، قالت لها انت باقا شابه وانت زوينه. Qui est le personnage qui mène le dialogue qui avance les arguments؟ يعني هنا قلنا شكون هي الشخصيه اللي بدات الحوار وكتقدم واحد المجموعه ديال الحجج. سي اسمين. par quel mot Antigone qualifie-t-elle tous les arguments d'Ismène؟ هنا قالوا لنا اشنا هي الكلمه اللي أنتيغون وصفت بها كاع دوك الحجج اللي عطاتها اسمين. لو مو بريتكست. مو بريتكست يعني مجرد ذريعه ولا اعذار. يعني بالنسبه لأنتيغون جميع الحجج اللي قدمت اسمان هما مجرد حجج ولا ذريعات باش تخبي السبب الرئيسي اللي خلاها انها تخاف وما تبغيش تدفن الجثه ديال الاخ ديالها. relever les trois verbes employés par Ismène dans sa tirade. هنا قالوا لنا غتجبدوا لنا واحد 3 فيرب يعني 3 ديال الافعال اللي اسمين خدماتهم في لا تيراد ديالها. لا تيراد هي واحد الحوار اللي لو بيرسوناج تيهضر فيه بدون سون فير اون بوز يعني بدون توقف. sur la violence يعني على العنف. pour montrer باش تبين l'hostilité يعني العدوانيه et la haine يعني الكراهيه دي زابيتون دو تيب. لي زابيتون دو تيب يعني هنا كنهضروا على السكان ديال المدينه اللي كريون هو الحاكم ديالها دون لانتونسيون بنيه دو فير بور بنيه اخاف انتيغون نيه اخاف انتيغون. huer هذا هو لو بروميير فيرب huer يعني يصرخ عاليا. prendre انهم غادي ياخذوهم. cracher غادي يبصقوا في الوجه ديالهم يعني كراشي هي بصقه. 6 quel sentiment Ismène éprouve-t-elle pour son frère؟ هنايا quel sentiment يعني اشنا هو الاحساس اسمين éprouve اللي كتحس به تجاه الاخ ديالها بولينيس. لا بيتيي. لا بيتيي هي الشفقه، يعني اسمين قالت في لاسين بانها كتشفق على الاخ ديالها. quel type de phrase emploie souvent Antigone؟ يعني هنا اشنا هو النوع ديال الجمل اللي خدمات Antigone dans ses répliques يعني في الحوارات ديالها pour exprimer sa position يعني باش تعبر على الوضعيه ديالها ولا يعني باش تبين الميول ديالها. يعني هي اشنو بغات، واش هي كونتر اسمين او بيان بور اسمين، واش مع اسمين او بيان افيك ou contre واش ضد ولا مع اسمين. phrase déclarative et négative. moi aussi j'aurais voulu ne pas mourir. moi aussi j'aurais voulu ne pas mourir. alors là هذه c'est une phrase qui est dite par Antigone. جمله اللي قالتها Antigone قالت حتى انا ما بغيتش نموت.
quel est le mode et le temps du verbe vouloir. هنا قالوا لنا اشنا هو لو مود. لو مود راه نتوما ديجا الا خديتي دوز مي فيرب راه كاين بزاف ديال لي مود. كاين لانديكاتيف، كاين لو كونديسيونيل، كاين لامبيراتيف، كاين لانفينيتيف، كاين لو سبجونكتيف، لو كونديسيونيل. لو طون وكل مود راه فيه طون. مثلا لانديكاتيف فيه 8 ديال لي طون، لو كونديسيونيل فيه جوج، لامبيراتيف فيه جوج. و يعني خد 2000 فيرب وغادي تعرف اشنا هما لي مود واشنا هما لي طون اللي كاينين في لا كونجوغاسيون. Et le temps du verbe vouloir dans cette réplique d'Antigone. بالنسبة le verbe vouloir كما تشوفوا راه مسطر عليه هنايا aurait voulu. يعني le verbe vouloir est conjugué au conditionnel passé. Quel est le premier argument d'Ismaël pour montrer à sa sœur qu'ils ne peuvent pas accomplir la tâche. لا quel est le premier argument. يعني شنو هي الحجة الأولى ديال إسماعيل باش تبين pour montrer à sa sœur يعني الأنتيغون qu'ils ne peuvent pas بأنهم ما يقدروش accomplir يعني الإنهاء la tâche يعني المهمة. أنهم ما يقدروش يكملوا المهمة. Créant les هو le roi. Les ce mot renvoie à Antigone et Ismène يعني les كتعوض هنا Antigone et Ismène ferait mourir. يعني قالت بانه الخال ديالهم يعني اللي هو كريون غادي يقتلهم بجوجات. لانه ديجا شنا بانه لو روا كريون شنا هادشي في لو برولوغ قلنا بان اي واحد غادي يحاول انه يدفن الجثه ديال بولينيس اي سيغا كونداني ا مور يعني غادي تحكم عليه بالاعدام. كيل افو يعني شنو هو الاعتراف Ismaël fait-elle pour manifester l'absence d'énergie. يعني اللي إسماعيل قالتو باش تبين pour manifester باش تبين l'absence d'énergie morale يعني الغياب ديال ديك الطاقة النفسية face au danger يعني ضد الخطر à la souffrance المعاناة aux difficultés الصعوبات. Elle n'est pas très courageuse يعني قالت بأنها هي راه خوافة يعني بانها ما قدراش ما عندهاش شجاعه انها تمشي مع الاخت ديالها Antigone ويدفنوا الجثه ديال بولينيس. il n'est pas très courageuse c'est-à-dire il n'a pas du courage يعني ما عندهاش شجاعه. quels sont les quatre mots ou bien expressions par lesquelles Antigone se traite-t-elle c'est-à-dire elle-même péjorativement à la troisième personne. quels sont les quatre mots يعني اربعه ديال الكلمات expressions العبارات Antigone خدماتهم باش توصف راسها بيجوراتيفمون يعني بواحد الطريقه سيئه بواحد الطريقه سلبيه. وقالوا لنا غادي تردوهم على تخوازيام بيرسون. هي قالتهم يعني فاش كانت تتكلم قالتهم على بروميير بيرسون دو سانغولير. حنا خصنا نردوهم في لا تخوازيام بيرسون. انا عطيتكم هي الكلمات ما عطيتكمش الجمل كاملين. الكلمات ها هما لا بوتيت يعني الصغيره، لا سالبيت يعني القبيحه، لونتيتي يعني العنيدة، la mauvaise الخايبة. dans quelle saison Antigone situe-t-elle l'action يعني هنا اش من فصل حددت فيه أنتيغون يعني حددت فيه ذاك المشهد المسرحي. voilà c'est l'été يعني فصل الصيف. quel est le sujet le principal sujet de conversation des deux sœurs. هنا اشنا هو le principal يعني الرئيسي le sujet الموضوع يعني شنو هو الموضوع الرئيسي ديال لا كونفرساسيون المحادثه ديال الاخوات بجوج أنتيغون إسماعيل. لونتيرمون دو بولينيس. لونتيرمون هو الدفن وبولينيس راه هو لو فرير دو أنتيغون اي إسماعيل. quel est l'argument d'Ismaël qui est fondé sur l'autorité familiale يعني هنا قلنا quel est l'argument يعني الحجه ديال إسماعيل qui est fondé يعني مبني sur l'autorité السلطه familiale العائليه. il comprend son oncle. قالت بانها كتفهم الخال ديالها لانه الخال راه هو لو روا ما بقاش الخال كما كان في الاول فاش كان الاب ديالهم عايش. لا دابا لونكل ديالهم راه هو لو روا يعني هو اللي عنده لوتوريتي فاميليال هو اللي عنده السلطه العائليه. quel verbe faisant partie d'un argument d'Ismaël destiné à faire peur à Antigone يعني هنا quel verbe يعني شنو هو الفعل اللي كاين في الحجج ديال إسماعيل فواحد الحجه ديال إسماعيل او يعني ديستيني يعني خدماتو إسماعيل pour faire peur à Antigone يعني باش تخلع أنتيغون en insistant sur la violence يعني ركزات على العنف
et la douleur الألم que les deux sœurs doivent supporter اللي خاص الأخوات بجوجهم أنهم يقاوموه. يعني قالت بأنه في الوقت اللي غادي يحاولوا أنهم يدفنوا الجثة ديال الأخ ديالهم غادي يعيشوا واحد العنف وواحد الألم اللي ما غاش يقدروا أنهم يقاوموا. لو فيرب souffrir هذا هو لو فيرب اللي خدمته اسمان. souffrir يعني يعاني. quel argument d'Ismaël peut-on qualifier de sexiste؟ يعني اشنا هو l'argument يعني الحجة اللي ديال اسمان اللي ممكن اننا نوصفه بها اسمان بان سكسيست يعني واحد متحيزة جنسيا. seuls les hommes croient aux idées يعني قالت لها بان seuls les hommes يعني الرجال بوحدهم اللي كيامنوا بالافكار ديالهم croient ces idées leurs idées je m'excuse croient à leurs idées aux idées et meurent pour elles. يعني قالت لها بانه الرجال هما اللي كيامنوا بالافكار ديالهم وهما اللي كيموتوا على قبلهم. quel verbe répété 7 fois dans sa tirade؟ يعني شنو هو لو فيرب اللي اسمان عاودته في واحد الحوار كما قلت لكم. لا تيراد هو واحد الحوار اللي لو بيرسوناج كيتكلم بدون توقف sans interruption ou bien sans faire une pause. خدمته 7 ديال المرات. أنتيغون ريجيتيل يعني أنتيغون رفضاته. quel sens donne-t-elle à ce verbe؟ اشنا هو المعنى اللي ممكن نعطيو لهاد لو فيرب؟ اشنا هو المعنى اللي أنتيغون عطات لهاد لو فيرب؟ comprendre هو لو فيرب. اشنو كنعنيو به هنايا؟ obéir يعني المعنى ديال comprendre في لا تيراد ديال اسمان هو obéir يعني يطيع. sur quoi se base Ismaël pour montrer qu'il est plus réfléchi et pondéré que كونتيغون؟ شنو هو يعني علاش بنات اسمان الحجج ديالها يعني الحجه ديالها باش تبين الاخت ديالها كي لي بلو ريفليشي يعني انها كتفكر بزاف اي بلو بونديري كونتيغون يعني حذره اكثر من انتيغون. الي ليني يعني سون اجيسي الي ليني لانه ليني هي يعني كنقولوا ليني هو الاخ الاكبر ولا الاخت الكبيره. ليني لانه اسمان هنا اي بلو غروند كو انتيغون. بالنسبه لاسمان وانتيغون هنايا راه هما جوج خواتات واسمان هي الكبيره وانتيغون هي الصغيره. يعني قالت لها بانه بنات على يعني بنات على العامل الفارق ديال السن بيناتهم باش تبين لها بان هي كتفكر بزاف وهي حذره اكثر منها يعني باش تحاول انها تضغط عليها باش ما يمشيوش يدفنوا الجثه ديال بولينيس. دونك quelle intention Ismaël présente-t-elle ces arguments à Antigone؟ يعني هنايا اشنا هي الغايه ولا النيه ديال اسمان علاش قدمات الحجج ديالها لانتيغون؟ convaincre Antigone de ne pas enterrer Polynice. convaincre يعني باش تقنع انتيغون de ne pas enterrer يعني باش ما يدفنوش Polynice. quel est l'argument d'Ismaël qui est fondé sur l'autorité politique؟ اشنا هو l'argument يعني الحجه ديال اسمان اللي مبنيه fondée sur l'autorité يعني السلطه السياسيه. Créon et le roi يعني قالت لها كريون هو الملك. il faut qu'il donne l'exemple يعني قالت لها من الواجب انه يعطي المثال. relever les deux didascalies qui montrent le changement de scène يعني هنا غادي relever les deux didascalies qui montrent le changement de scène. alors بالنسبه لي ديداسكالي هما كما ديجا شرحت في لي سين اللي سبقوا اللي كنت درت فيهم لا سين ديال لو برولوغ ولا سين 2 قلت بانه لي ديداسكالي هما واحد سو سون دي فراز او بيان دي مو يعني واحد المجموعه ديال الكلمات ولا جمل كي سون تيكريت اون ايتاليك تيكونوا مكتوبين بكتابه مائله وكيعطيونا دي زانفورماسيون هما ما داخلينش في الحوار ديال لي بيرسوناج هما سو سون دي زانفورماسيون كي سون دوني بار لوتور يعني معلومات اللي كيعطيهم لنا لوتور ديال لا بيس تياترال باش يبين لنا لانه المسرحيه حنا ما كنشوفوش اشنو كيوقع يعني المسرحيه راه مكتوبه هادوك لي ديداسكالي هما اللي تعطيونا مجموعه ديال لي زانفورماسيون اشنا هما هاد لي ديداسكالي كي مونطخ اللي كيبينوا التغير ديال المشهد المسرحي اونتر اسمان يعني الدخول ديال اسمان يعني كنا في لا سين 2 اللي كانت فيها انتيغون ولا نوريس منين دخلت اسمان دخلنا لا سين
3. Elle sort vite. Elle sort vite يعني ملي خرجت اسمان صافي راه سالينا المشهد المسرحي. Tu penses que toute la ville hurlante contre toi. هذه c'est une phrase qui est dite par tu penses que toute la ville hurlante contre toi. C'est une phrase qui est dite par Antigone. هنايا قالت لها واش كتعتقدي بان لا فيل كلها hurlante كتصرخ عاليا ضد ديالك. De quelle figure de style s'agit-il? اشنا هي la figure de style اللي عندنا في هاد لا phrase. عندنا ce qu'on appelle la métonymie. La ville hurlante يعني ان المدينه كتصرخ. هنايا المدينه ما يمكنش تصرخ لانه ما عندها الصوت. يعني اشنو بنا نقصدوا بلا فيل؟ يعني هنا تنقصدوا بلي زابيتون يعني السكان. اشنو كنا قلنا في لا ميتونيمي في لي فيغور دو ستيل؟ لا بغيتي تفهم لا ميتونيمي رجع لا فيديو اللي كنت درت فيها شرحت فيها لي فيغور دو ستيل، راه فيها جوج ديال لي بارتي. بالنسبه لا ميتونيمي قلنا كنعوضوا الجزء بالكل، يعني كنعوضوا مثلا هنا لا فيل هي الكل. اشنو المقصود بلا فيل؟ ماشي لا فيل هي اللي كتصرخ، لا السكان هما اللي كيصرخوا، يعني لي زابيتون. يعني لا فيل هي الكل، المدينه هي الكل، ولي زابيتون السكان هما الجزء. وهنا عوضنا السكان بالمدينه لا فيل. دونك il s'agit d'une métonymie. Dans la tirade d'Ismaël qui sont désignés par le pronom il. يعني هنا قال لنا في الحوار ديال اسماعيل اللي قلت لكم قبيله بانها كتكلم بدون توقف، شكون هما اللي الشخصيات اللي عوضتهم بإيل يعني بلو برونون. ils nous iront يعني غادي صرخوا في وجهنا عاليا. ils ne prendront avec leurs 1000 bras يعني غادي ياخذونا بالالاف ديال الايادي ديالهم ولا الادرع ديالهم. les habitants de Thèbes هنا le pronom il كما تشوفوا راه هو entre guillemets. voilà les habitants de Thèbes اللي مقصود بإيل هما les habitants de Thèbes يعني السكان ديال تيب، السكان اللي كريون هو الحاكم ديالها. quel souvenir Antigone évoque-t-elle au début pour éviter d'aborder le vrai sujet avec sa sœur. هنايا قلنا اشنا هما الذكريات souvenir Antigone اللي Antigone تكلمت عليهم au début اللي تكلمات في الاول ديال المشهد المسرحي pour éviter باش تفادى d'aborder يعني يتطرق le vrai sujet يعني الموضوع الحقيقي مع الاخت ديالها. يعني تكلمات في الاول Antigone تكلمت على الذكريات، على واحد المجموعه ديال الذكريات في البدايه ديال المشهد المسرحي باش تفادى انها تطرق الموضوع ديال لونتيرمون دو بولينيس اللي هو الدفن ديال بولينيس مع الاخت ديالها. دونك هاد لي سوفينير هما لي سوفينير دو سون انفونس يعني الذكريات ديال الطفوله ديالها هي والاخت ديالها اسمين. لو نون كريون ني جامي برونونسي par les deux sœurs. هنا قالوا لنا بان الاسم ديال كريون ما تنطقش من الاخوات بجوج، يعني هنا ما نطقوش بجوج. relever les quatre mots qui renvoient à crayon. قالوا لنا غتجبدوا 4 ديال الكلمات اللي كتشير لكريون. هما ما قالوش ولكن شاروا ليه بواحد 4 ديال الكلمات. il يعني هو كريون، lui هو كريون، oncle يعني راه كريون راه هو لونكل de Antigone et Polynice. Crayon le roi. Alors هنايا roi هو الكلمة الرابعة لأنه crayon راه هو le roi كما تعرفوا. Quel est l'argument d'Ismaël qui est fondé sur la force. هنا قالوا لنا اشنا هي الحجة ديال إسماعيل اللي مبنية على la force يعني القوة. Crayon est plus fort يعني قالت لها crayon راه قوي بزاف. Relever et recopier une partie d'une réplique d'Ismaël qui montre que cette dernière n'est pas arrivée à convaincre Antigone. يعني هنا قالوا لنا غادي جبد وغادي تنقل لنا واحد الجزء من الحوار ديال إسماعيل اللي كيبين بان هذه الاخيره ما وصلاتش انها ما قدراتش انها تقنع الاخت ديالها Antigone. Je te convaincrai, je m'excuse, n'est-ce pas? Je te convaincrai, n'est-ce pas? قالت لها قنعتك. ايه فوالا. Tu me laisseras te parler encore. قالت لها واش غادي تخليني انني نتكلم معاك مره اخرى. يعني هنا هادو جوج ديال الجمل اللي كيبينوا بان اسماعيل n'est pas arrivé à convaincre Antigone. يعني ما وصلاتش انها ولا ما قدراتش انها تقنع Antigone.
quel est le devoir des deux sœurs selon Antigone. يعني هنا quel est le devoir اشنا هو le devoir هو الواجب ديال الاخوات يعني أنتيغون و إسمان بالنسبه لأنتيغون. شنو هو الواجب ديالهم بجوجات؟ aller enterrer leur frère بولينيس، يعني انهم يمشيو بجوجات pour enterrer هو الدفن ديال الجثه ديال بولينيس. à chacun son rôle, c'est comme ça que ça était distribué. voilà يعني قالت لها أنتيغون قالت الإسمان à chacun son rôle، يعني كل واحد عنده الدور ديالو. c'est comme ça était distribué يعني هكا توزع. à quoi Antigone fait-elle référence؟ يعني هنا قالوا لنا لاش كتلمح أنتيغون. كل واحد تقول بأن كل واحد عنده الدور ديالو، يعني كل واحد بأنه كتشير بأنه كل واحد تخلق غادي يدير واحد الحاجة وكل واحد توزع عليه الطور ديالو. يعني هنا بلا ما نتحاسبوا مع حتى شي واحد. لا فاتاليتي يعني الحتمية، لو ديستان اللي هو القدر، يعني قالت لها بانه راه مقدر علينا داكشي، يعني كل واحد عنده الدور ديالو في الحياه هكا توزعات. فوالا يعني ما بقاش لاش نبداو اننا نخلقوا حوايج اخرى. دونك لا فاتاليتي اي لو ديستان كما قلت لكم، لا فاتاليتي هي الحتميه و لو ديستان هو القدر، يعني ان أنتيغون بغات تبين بان هي راه مقدر لها انها تمشي تدفن الاخ ديالها وتموت. دونك هادشي اللي عندنا بلاسين في لي دو سين comme on a vu au début de vidéo, la scène 3 et scène 4. ان شاء الله غادي نحاول اني نخدم فيديو اخر ان شاء الله اون اوتر سين. كنتمنى انه هادشي يكون اعطاكم واحد المجموعه ديال المعلومات اللي غادي تخليكم ان شاء الله انكم تستافدوا وتفهموا مزيان لي دو سين. من الملخصات اللي بغى الملخص ارجع لواحد لا فيديو، راه كاينه واحد لا فيديو اللي شرحت فيها أنتيغون بارسين، يعني شرحت جميع المشاهد المسرحيه لي 21 سين، يعني 21 سين كلها شرحتها في واحد لا فيديو. بزاف ديال المعلومات كاينه في هاد لا فيديو. حاولوا انكم تاخذوا واحد الورقه وستيلو وتقيد عندك اي حاجه انت محتاجها، واي تساؤل مرحبا خلي لي في ان كومونتير وانا غادي نجاوبك.